ماما الاوردر جاي، ادفعي بقى انت يلا تمن الاوردر 150 جنيه و20 جنيه توصيل. ها ها هو الراجل واقف بره؟ واقف بره اهو مستني. انت طلبتي اوردر؟ طلبت ده كده مع نفسك من غير ما تقولي؟ يا ماما ثانيه، حسيت كده فجأة وانا قاعده جوعت. انت عارفه بقى ايه المذاكره اللي ما بتتذاكرش دي؟ يا نهار ابيض على دي مذاكره. فايه بقى كام؟ مالها 170 جنيه. 170 جنيه. طلبت بقى ايه اوردر كده سريع كده، نقنقه بس بسيطه. سريع نقنقه ب 170 جنيه؟ ده يا دوبك يا ماما. مش عارفه ايه الاوردر؟ ايه الاوردر؟ نص فرخه مشويه بس. يا نهار ابيض، ده انت عشان عامله دايت. يا نهار ابيض. بصي بص، حرام عليكي يا شيخ. ايوه حاضر. الراجل واقف بره. الراجل واقف بره؟ اقول ايه؟ اقول ايه عليكي؟ اقول ايه بس؟ خطير خطير خطير. يلا يا ماما روحي ادفعي، الراجل واقف. يعني انت معكيش فلوس؟ استنى حاضر جايين اهو. استنى لا حاضر. مش معاكي. طب انت عارفه لو عملتي الحركه دي تاني شوفي ايه اللي هيجرالك. بصي الخضار، بصي الحاجات اللي مع الفراخ. ابص؟ لا انا مش هبص، انا هروح ادفع وهيتخصموا من مصروفك. يا ماما المصروف قد ايه يا ماما؟